السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ان شاء الله هنعمل لكم النهاردة بطاطس حلوة. عندي هنا 5 بطاطسات، 5 بطاطسات كده، اي مقاس انت عايزاه، يعني مش شرط، ممكن 4 3 اللي انت عايزاه. هنبشرهم زي الشيبس كده. ادي هنا بشرتها، بصوا لازم تبقى خفيفة كده ورفيعة، ما تبقاش سميكة عشان تلحق تستوي في قلب البشاميل. وعندي هنا سوداني مجروش، وعندي 3 معالق من السكر. هما كانوا 4، خدت معلقة وحطيتها على السوداني وقلبتها. خلاص هنا في 3 معالق من الدقيق عشان البشاميل. هنحطهم طاسة فيها زبدة، 3 معالق زبدة أو معلقتين، وفي 3 معالق عشان كل معلقة دقيق بيبقى عليها معلقة سمنة. هنقلبهم كده لحد ما يستووا. نعمل بشاميل حلو. ومعانا هنا لبن عليه 3 معالق سكر اللي انا كنت وريتها لكم في البوله. اللي عايز يزود براحته، دي حاجه مسكره، فالسكر ده حسب الرغبه. وحطيته على اللبن ونزلت بيه على الدقيق والسمن لحد ما نعمل بشاميل سمكها خفيف. انا مش عايزاها تقيله، انا عايزاها سمكها خفيف عشان تستوي في قلب البطاطس، تستوي في قلب البشاميل. هنقلب لحد ما تستوي. هنا كان في بقية سكر نزلته بشوية لبن. هنقلب لحد ما تبقى بالسمك ده، وممكن نخفي كمان عن كده كمان، يعني احنا هنخففها كمان عن كده. هنا هنجيب قالب بايركس ونحط فيه شوية بشاميل في القعر كده، ونرص عليه البطاطس زي ما انت شايفة كده. بتنقي الشيبسية اللي هي خفيفة. خلاص بعد كده مليتهم انا اهو، حطيت بقية الكمية زي ما انت عايزة اكتر من كده، عايزة تعملي 2 بطاطس بس مفيش مشكلة. عندي هنا السوداني المجروش هرشه على الوش زي ما انتم شايفين كده، بيديها طعم حلو قوي قوي ان شاء الله. ترص برضو الكمية اللي انت عايزاها، وما ننساش ان احنا حاطين على السوداني سكر، يعني تعملي حسابك كنت بتحلي اللبن ما يبقاش مسكر قوي. تعملي حساب المعلقة اللي بنحطها على السوداني. هنرش السوداني، نملأ الوش كده عشان يديله طعم. بعد كده هنصب عليه البشاميل. ادي البشاميل اللي هو خففناه هنصبه على السوداني. نغطي طبعا الوش زي ما انتم شايفين كده، وهنمسح عشان ده بايركس، نمسح الزيادات دي عشان ما تتحرقش في الفرن. ندخله على الفرن على درجة حرارة 180، ولما يطلع اوريهولكم. هنا طلع بالشكل ده، بص حلو قوي ازاي. انا هقطع قطعة عشان اوريها لكم واوريكم قد ايه البطاطس تحفة وبقت مستوية جدا. بسم الله. اهي بصوا، انا كنت هاخد حتة تانية فقلت كفاية. احنا قطعناها بالشوكة، بصوا حلوة جدا وطرية جدا، وبتتكسر في الشوكة زي ما انتم شايفين اهي. طعمها تحفة جدا، طبعا شاربة من اللبن وشاربة من البشاميل، طعمها تحفة. بالهنا والشفا. ولو عجبكم الفيديو متنسوش لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.